أنا ثريا علي، منسقة مركز بيل بدربسفية. تأسست منظمة بيل للأمواج المدنية عام 2011، تسعى لتحقيق مجتمع سوري يتمتع بالعيش في مناخ داعم للسلم الأهلي والتماسك المجتمعي، تزدهر فيه التنمية المستدامة لمؤسساته في ظل مبادئ الديمقراطية والتعددية والحريات العامة. طبعا منظمة بيل هي لتفعيل دور الفئات المجتمعية المختلفة، الشباب والنساء بشكل خاص، لإدماجهم في الحياة السياسية والاجتماعية والاقتصادية من خلال مبادرات ومشاريع بتسعى إلى ترسيخ العيش المشترك والسلم وتوفير مناخ ملائم لتفعيل الحياة المدنية في المجتمع. كمان بتعمل بيل وفق 4 مسارات أساسية، هي الشباب، المرأة، الحوارات المجتمعية، بناء السلام، والتأهيل والتمكين. طبعا فيكم تشاركوا بمنظمة بيل بهاي الأنشطة والفعاليات بمركزنا بمخيم عين عيسى والحسكة وقامشلو وتربسفية وكيكيلكة، وكمان رح يكون في عنا افتتاح لمركز بمركز بيل بمخيم الهول. كمان هون في عنا بتمكن من دعم وتمكين المرأة.